قبل ما نبدأ أنا متحمس جدا للفيديو ده، أنا متحمس جدا. أيام الطفولة عندما كنا لا نحمل الدنيا هما وكل الكلام ده، الأيام اللي كان فيها أعظم انتصار في اليوم هو لما تصحى وتعمل نفسك بطنك وجعاك عشان ما تروحش المدرسة. أنت ساعتها بتحس إنك تستحق الأوسكار، وتفضل قاعد على السرير يا عيني مستني وقت كافي عشان يبقى منطقي إن بطنك خفت، وتقوم من على السرير وده أحلى أيام حياتك عشان تفتح التلفزيون وتلاقي إيه اللي شغال؟ بارني. فتلع عن دماغك اللي خلتك تمثل النهارده. بس يا بقى لو كنت لقيت حاجه زي سلام دانك مثلا ولا فله. فاكرين فله؟ انا اتعلمت الوضوء بسبب فله. نغسل ايدينا الى الرزغه نتمضمض نستنشق ذنا نبدا بالوجه. الايام دي الجيل الحالي عمره ما هيعرف حلاوتها وجمالها. الاغنيه دي انا كنت كل مره بدخل اتوضى فيها برددها لحد النهارده. ساعات بدخل اتوضى وتيجي في دماغي وانا بتوضى. الحاجات اللي كانت بتتعرض رغم بساطتها الا ان كان ليها قيمة كبيرة قوي في تكويننا وتكوين صفاتنا واحنا مين. كنت بقى بتحب سبيس تون مش كده؟ اكيد يا معلم طبعا. هل بتجد انك اكتسبت قيمة عامة في حياتك من الحاجات اللي كنت تتفرج عليها؟ يعني مش مجرد حاجة ترفيهية بتتعمل وخلاص، يعني كان دايما بيبقى في رسائل ورا الحاجات. احنا بنتكون كده اصلا، اللي هو حاجات بتيجي بنستقبلها وبنطلع احنا. الحاجات دي بتعلمك التحدي، يعني لدرجه ان احنا اشترينا اصلا الالعاب ديت وبقينا نجرب ان احنا نعمل زيهم. قلت لي انك ما كنتيش بتتفرجي خالص على سبيس تون. انا ما كنتش بحبها خالص. بحب اتفرج على ام بي سي 3 عادي، يعني نيكلوديان عادي، بس ما اعرفش ليه ما كنتش بحب سبيس تون. ما كنتش بتقبلها. عيب، حقيقي عيب. انا اعتقد ان انا لما باجي ارجع اتفرج على حاجه كانت سبيس تون بتقدمها اكتشفت ان في حاجات كتير اصلا غيرت فيا انا كنور من الحاجات اللي انا اتفرجت عليها وانا صغير. واللي انا مؤمن بيه جدا ان الحاجات اللي بتتفرجي عليها وانت صغيره هي الحاجات اللي بتزرع قيم من جواكي. لا، بحس ان انا بفتكر ميموريز معينه حصلت وانا بتفرج في الوقت ده او كده، فبتسيب لي احساس حلو، بس ما بحسش ان انا في حاجه في شخصيتي اكتسبتها من الكرتون ده. ممكن عشان انا ما كنتش من الاطفال اللي بتتعلق قوي بالكرتون. في اطفال كتير كده. اوكي، محدش فاهم قوي الحته اللي انا جاي منها، فخلوني اشرح انا جاي منين، وخليني اقول ليه سبيس تون كان ليها اثر كبير جدا عليا وعليك من غير ما ناخد بالنا. بس قبلها بقى هاتلك حاجه بقى وتعالى عشان احنا مطولين شويه وهنتكلم في مواضيع جميله جدا. واضمن لك انك لو كنت من مواليد جيلنا اللي هو مثلا ممكن تقول اواخر التسعينات لحد اوائل الالفينات هتطلع من الفيديو ده بشعور جيد جدا. انا عارف ده، انا متاكد من ده. خليك معانا وتعالى اخدك في الرحله دي. بس انزل اعمل لايك على الفيديو الاول ويلا بينا. القناة دي أكبر من مجرد قناة كرتون، دي قناة شكلت جيل كامل واحترمته، وهتشوف ده حتى في الأغاني اللي كانت بتتعمل واللي كان فيها مفردات صعبة جدا على عقل طفل إنه يستوعبها ويفهمها، ولكن رغم كده هي كانت بتراهن عليه، كانت بتستثمر في شباب المستقبل. وده السلوجن بتاع القناة، قناة شباب المستقبل، قناة شباب المستقبل. الحاجات اللي كانت بتتعرض كانت بتيجي من بره، وكان بيتم اعادة هندستها بشكل ينفع انها تتعرض بيه علينا وتناسب ثقافتنا. اللغة اللي كانت بتتعرض في الحاجات دي كان لازم تكون مظبوطة 100%، والقيمة اللي كانت موجودة جوه الحاجات اللي بنشوفها كانت كبيرة جدا. ما بك؟ ماذا رأيت في الحلم؟ أرجوك دعيني وشأني الآن. ماتشيو، 怖い夢でも見たの؟ ليمي! وإذا ما فزت أنا على فرح أن تعتذر إلي إن فزت. じゃあ僕が勝った時は夏美に勝利のキスをしてもらう。 لوح بيدك إن كنت بخير. حسنا، خشيت من أن تكون غارقا أو فاقدا لوعيك أيها الصغير. كتير بقى من الحاجات اللي بالشكل ده، فلما بقى فيه خمر بيقولوا عليه عصير، لما يبقى فيه مشاهد مثليه بيتم التعامل معاها بشكل ما يبينش ده. بينما بقى الاطفال اللي بيتفرجوا على الحاجات الاصليه اليابانيه دلوقتي بيتعرضوا لحاجات هما مش المفروض يشوفوها. سبيس تون كانت بتخلينا اصلا ما نشوفهاش وما نعرفش عن وجودها حاجه، والذكريات الحلوه معاها كانت كتير جدا. بالنسبه لي حاجه زي السهم الملتهب، انا واخي على العياط. كل الحاجات دي لما تتفرج عليها وانت كبير دلوقتي هتلاقي انها شبه انك فعلا مكتسب قيمتك ومبادئك من حاجات زي دي. وما تستغربش لما اقول لك كده، هوضح لك دلوقتي. الحاجات اللي بيبقى فيها منافسه بنت لذينه، بس لما البطل يخسر بيروح يهني المنافس، فتفهم يعني ايه روح رياضيه. اللي الاخ الكبير بياخد باله من اخوه الصغير بعد مامته ما مات، ويتعرض لمواقف كتير يبقى اناني فيها ويفهم انه ده غلط ويتعلم من غلطاته دي، فتفهم يعني ايه اخوه وتفهم ايه
الحاجات اللي المفروض تبقى بينك انت واخوك وايه لا، والرسالة اللي كل ما الكرتون يشتغل يفكرك بيها: لا تنسى اخاك ترعاه يداك، لا تنسى اخاك. البنت الفقيرة اللي بتبيع كبريت في عز الشتاء علشان بس تعرف تعيش، وهنا بتشوف النعمة اللي انت فيها وانت قاعد على السرير في اوضتك بتتفرج عليها وصعبان عليك ونفسك ما يبقاش في حد زيها. هل احنا حبينا الكورة عشان كريستيانو وميسي، ولا حبينا الكورة عشان ابطال الكورة؟ هيا قفوا من جديد. حاجة زي دي علمتنا عدم الاستسلام، تقبل الخسارة، المعافرة والشجاعة، وكل الحاجات اللي كانت بتعرض تقريبا كانت بتعزز قيمة ضروري انها تبقى موجودة جوانا. الحاجات دي انا ما كنتش عارف انها اتشكلت فيها بسبب الكلام ده، بس لما رجعت واتفرجت عرفت ان اي حاجه حلوه وبحبها فيا فانا اتفرجت عليها وانا صغير، واي صفه ما بحبهاش فانا ما اتفرجتش على الحاجه اللي بتنمي الصفه اللي عكسها. تعلمت اللغه العربيه من اعمالك اكثر ما تعلمتها من المدرسه، لانها تقدم لي بشكل ممتع. انت بدك اياها بشكل ممتع، مو في الكلاس وتحفظ وتقعد. انا كل مع نص معلوماتي مخزوني الكلمات باللغه العربيه كانت من عمر 2 3 إلى 7 أو 8 أو 9 سنين. يا سلام. بعد ما كان غير تصليح، فمن الصغر لما بتسمع حتى معنى الكلمة المفردة بيتغير وقع يعني. ده حقيقي، ولو لاحظتوا قبل كده فانا اصلا بستخدم بعض من المفردات العربيه بكلامي العادي. اعتقد كلنا جه علينا الفتره واحنا صغيرين كده ان احنا كنا بنتكلم باللغه العربيه الفصحى في البيت بسبب استهلاكنا الكبير للمحتوى العربي. يا امي اريد الحليب يا امي. وبسبب ده انا دلوقتي عندي احساس باللغه، اقدر افهم واحس مفردات انا ما سمعتهاش قبل كده لما تتعرض عليا، واقدر اميز الجمله اللي نحويا صحيحه او خاطئه بمجرد بس وقعها على مسمعي. بيتعرض لنا قصه معموله لينا 100%، بتاخدنا معاها، بتعلمنا وبتضيف لنا، وكل ده اساسا واحنا في عالم تاني، في كوكب تاني، كوكب السرعه، كوكب المغامره. والدليل على قيمه الشيء اللي كانت بتقدمه هو اننا لحد دلوقتي وبعد اكتر من 20 سنه لسه فاكرين وعمرنا ما نسينا. حتى الاعلانات اللي كانت بتيجي كانت بتواسينا كده، مثلا ففي فتره الدراسه تلاقي مودا ومودي داخلين يقولوا لك ايه: كل يوم حصص دروس كل يوم. وبعدين الست الرزلة دي تيجي في الاخر وتقول لك: من طلب العلا سهر الليالي. كل الكلام ده فعلا زرع جوانا حاجه وحسسنا اننا مش لوحدنا. ودلوقتي احنا الجيل اللي تايه ومش لاقي نفسه. بس هو بقى الجيل الجديد بيكتسب قيمته من ايه؟ هل يعرف حاجه اصلا عن سبيس تون؟ هل لعب استغماية في الشارع؟ هل عاش الايام اللي لو في ايدي ابيع كل ما املك لمجرد بس ان ارجع لها شهر واحد هعمل كده؟ طيب انا عايز اجاوب على السؤال ده بجد. طفولة الجيل الحالي عاملة ازاي؟ احنا كنا بنinteract مع بعض اكتر منهم بكتير. هما دلوقتي كمان ما عندهمش حته ان احنا اطفال بقى وهنلعب وهنتفرج على كرتون. انا عشان عندي اخت صغيره قوي فهم حتى ما بيتعرفوش على بعض بسلاسه زي الاطفال. يعني احنا كنا زمان ممكن تبقي اصحاب معايا خلاص احنا بنبقى اصحاب عادي. هما دلوقتي ما عندهمش كده. يعني عملت اكتيفيتيز، طلعت انرجي، ومش بس قاعده على الموبايل وخلاص. فهم فقدوا معنى الطفوله اصلا. انغماسهم في التكنولوجيا دي سلبيه كبيره قوي، يعني فاهم، كل حاجه بقت سريعه قوي، الحاجه اللي بيتفرجوا عليها او الحاجه اللي هم بيستقبلوها او حتى المحتوى المفيد سريع. احنا اتحطينا في وقت كويس قوي، كنا بنقدر نلعب في الشارع ونلعب العاب حقيقيه، وفي نفس الوقت كان موجود عندنا سايبر مثلا، فاهم، سايبر احنا بننزل. البلاي ستيشن ما بيبقاش عندنا كلنا وبنلعب اونلاين، لا هو عند واحد وبنتجمع عنده. المحتوى اللي هو بيتعرض له كتير بشكل يأثر على عقله ويسبب له الغباء. هم بياخدوا كتير حاجات كتير قوي، افكار كتير محتاجه تتمنع عندهم، وللاسف ما بتتمنعش، فبتتعرض فبيشوفوها فبيتاثروا بيها. اللي احنا كنا بنشوفه زمان كان بيحمسنا ان احنا نعمل اكشن، دلوقتي ده بيحمسهم على الكسل اصلا والقعده. فلما تيجي تسال طفل شفت كرتون ايه، لا يقول لك بيفتح التيك توك ويتفرج بقى على ناس مش عارف ايه بصراحه. يعني عايز اسالك سؤال: هل اختك بتتفرج على التلفزيون ولا نادرا قوي لما بتلاقيها فاتحاه؟ لا بتلعب على الموبايل، بتتفرج على تيك توك. فاللي هو ايه الطفوله دي؟ المفروض ما تحملش تيك توك. انا بحملك ايوه وفرحان قوي. فكره ان انت الاتنشن سبان بتاعك من وانت صغير يبوظ دي مصيبه. انت هتكبر مش هتبقى عارف بتركز في حاجه اصلا. والفكره ان انت بتشوف ده قدامك مثلا في حد مثلا قريبك او كده، مش بتقدر تمنعه. يعني ومحدش مدرك خطوره الموضوع ده، بس خلاص بقى يعني مش هو لوحده، ده الجيل كله تقريبا كده. لاي طنط بتتفرج على الفيديو ده فلو سمحت بلاش تيك توك، حرام بجد. انا ليه بقول كده؟ خليني اوضح لكم. افكارك وشخصيتك وتكوينك كلها بتتبني من المحتوى اللي بتستهلكه، والمحتوى ده مش المقصود بيه الفيديوهات بس، ولكن الافلام، الكتب، المزيكا، اي شيء بتستهلكه بيغير فيك وبيشكلك بشكل او باخر. وحته التشكيل دي بقى
بقى اسهل بكتير لما يكون المستهلك طفل، انت مش عارف هو بيتفرج على ايه، انت مش عارف هو بيتقال له ايه. وصدقني اي محتوى بيتعرض على الانترنت في سبب من وراه، وكل صانع محتوى عارف شويه تريكات هنا وهناك بيستخدمها عشان يقدر يستفزك ويخليك تعمل اللي هو عايزه في الاخر. ومين اسهل ناس تقدر تاثر عليهم وتوصل لهدفك من خلالهم؟ الاطفال، لبساطتهم وبراءتهم. وحتى لو مفيش هدف من ورا المحتوى وكل الهدف هو الضحك، وانا اشك في ده، فانت بتربي الطفل على ايه؟ بتنمي عنده ايه؟ طيب لما تخليه يفتح ابلكيشن كل اللي عليه عباره عن واحد عمال يعمل كده احنا عارفينه كويس، والطفل يتبسط ويستمتع ويقلده ويضحك، هو ده اللي بيتعلمه. بدل ما يقعد يتفرج على قصه بتنمي له لغته ممتعه، بتديله معنى مهم يتعلمه، وكل ده بشكل لا واعي. ويوم ما هيجي يقتدي بحد هيقتدي بحد كويس وانت هتبقى مطمن، ولا بتضيع قدرته على التركيز ولا بتزرع جوه دماغه حاجات غبيه. بقول لكم ايه، ما تيجي نسمع منهم عن اللي بيستهلكوه. الاسم؟ مادة. السن؟ 11 سنة. تتفرج على التلفزيون؟ تتفرج على ايه على التلفزيون؟ ماتشات. تتفرجش على كرتون؟ لا. تتفرج على كرتون بعيدا عن التلفزيون؟ احيانا ممكن. ايه اكتر كرتون بتحبه؟ جامبل. اتفرجت على سيمبا؟ اتفرجت. كونغ فو نملة. كونغ فو. تحب حاجات ديزني دي؟ لا ما اسمعش عنها اساسا. اتفرجت على سيمبا؟ اتفرجت. اتفرج على يوتيوب؟ غيري مثلا كليبتز نور كامل. نور كامل. نور كامل. نور كامل. ايه اطول فيديو اتفرجت عليه؟ فيديو كان على ملخص لعبة سبايدر مان، ساعة. اتفرجت عليه كله مرة واحدة؟ لا يعني على الصبح وبالليل كده. ايه الانمي اللي بتتفرج عليه؟ انمي ناروتو، ون بيس، اتاك اون تايتن. هذا انت ما عندكش تيك توك صح؟ لا. ما عندوش تيك توك، اتعلمه يا جماعة. عندك مشكلة مع المذاكرة وما بتعرفش تركز كويس؟ بحب الرياضة عشان بحب أنا أفهم فيها، أما بكره الدراسات هي والعربي. تعرف تركز تفضل قاعد كده ساعتين 3 تذاكر؟ أنا بقعد بال6 ساعات بذاكر بعدين بريح تركز في بعدين. حاجة واحدة؟ متروحش يمين وشمال؟ لا بروح يعني من شمال. متعرفش تقعد تركز كده مرة واحدة؟ لا. تلعب على الكمبيوتر؟ روبلوكس، ماينكرافت، وايلد باوند. اتفرجت على ميكي ماوس؟ أكيد. طب عايز الأغنية، عايز أي أغنية من أنا مش فاكرة. لا يبقى أنت ما اتفرجتش. ده أنا في أول حضانة دي. اتفرجت على توم اند جيري؟ أكيد. لا ما لا ده لا ده لا ما اتفرجتش. دلوقتي ده بتفرج عليه دلوقتي. عارف سبيس تون؟ أيوة بيجي أحيانا على أنمي. اتفرج على حاجة على سبيس تون؟ ايه؟ يعني مثلا دراجون بول. ده اخويا ده. باز يطير. فاكر ايه من باز يطير؟ اعتقد كان باز يطير كان جاي فجأة وودي ما كانش بيحبه. عارف الاغنية دي؟ كملها، كمل غني. انا مش حافظها قوي بس دي كان بداية اول ما يجي. بتاعت مين؟ دراجون بول. دي بتاعت دراجون بول؟ لا دي في هدوء الليل. لا. تعرف حاجة عن امير واميرة؟ لا. اتفرجت على شركة المرعبين المحدودة؟ لا. تعرف لعبة اسمها صلح؟ لا. تعرف لعبة كورة اسمها ابو تريكة؟ لا. امال تعرف ايه؟ تعرف ايه؟ ايه اكتر حاجة بتحب تعملها وانت طفل كده؟ وانا دلوقتي يعني بتفرج على فيديوهاتك لايك. بحب اتفرج على الانمي مش قلنا الانمي ده بتاع حاجات ما ينفعش تشوفها؟ ينفع على فكرة. انت عايز مني ايه؟ ايه اكتر حاجة بتبسطك؟ لما مثلا اروح النادي مع مالك. يعني انت طفل طبيعي اهو يا جماعه، امال ايه الكلام اللي احنا بنسمعه ده؟ ايه اكتر حاجه بتبحث عنها على الانترنت؟ يعني احيانا طقس مثلا. انت بتدور على الطقس الصبح يعني عشان المدرسة. انت كداب. بهزر عشان احاول اجيب منها. عارف اول مره كان عندك موبايل كنت في سنه كام او عندك كام سنه؟ يعني في تانية ابتدائي كده. طب وتابلت؟ تابلت من وانا في اولى حضانة. شكرا على هذا اللقاء. يلا قوم امشي بقى، يلا سلام. اول مره استخدمت الانترنت كانت امتى؟ هي صغيرة قوي في برايمري 2 مثلا، كانت صغيرة جدا. انت ابتديتي تستخدمي الانترنت امتى؟ وانا في تانية اعدادي او حاجة. ومن وقتها والدنيا بايظه طبعا. طبعا في حاجات كتير قوي ما بقتش زي الاول. كان تانية اعدادي او تالتة اعدادي يعني حاجة كده. كانت تقريبا في اولى اعدادي. فاكر ايه اول حاجه عملت عليها سيرش على يوتيوب؟ ناس كتير هتستغربها بصراحة، أغاني جورج وسوف. وأول حاجة دورت عليها على الإنترنت كانت وش ريمستري. أنا فاكر الحاجة الانتراكتيف بقى اللي مش هتلاقي أي حد بيعملها اليومين دول، إن إحنا كنا بنلعب مصارعة. أيوه كنا بنلعب بجد. كنا بنلعب بجد ونمثل، ولازم التاني يمثل معايا، يعني أنا أعمل له كده فلازم هو يقوم واقع في الأرض، أروح أنا مثلا على السرير أكنه حبل وأقوم رايح راجع. لا يو كان سي مي. دي هي اللي اسمها طفولة، تمام؟ المهم دلوقتي خلوني أرجع المجد للأيام. والنهاردة أنا طفل هعيش يوم كامل كطفل، وهرجع بالزمن بتاع سكة 12-15 سنة كده عشان أنا مش كبير أوي. فيلا بينا وخلينا نعيش يوم كده من أيام طفولتي.
طيب انا دلوقتي وسط العالم بتاعي، اي حاجه هتشوفني بعملها يا ريت ما تستغربش منها، سيب روحي في حالها لو سمحت عشان انا احب استمتع بكل لحظه عايشها دلوقتي. دي شويه حاجات بسيطه من الحاجات اللي كانت عندي وشويه اتعلقت بيها، وكل حاجه من الحاجات دي تقريبا ليها ذكر. عندنا طبعا الشيء اللي ممكن كتير منكم عارفينه، اليويو اللي كان بيجي على سبيس تون، كان اللي هو بليزنج تينز، وانا ما كنتش عايز اليويو ده، كنت عايز اللي هو بتاع البطل، بس كان اغلى مع انه كان خامته ارضى صراحه، بس يعني بايظ مفكوك اصلا، ولكن لسه موجود. كنت بحب العربيات جدا، ودي بس اول عربيه جبتها ودي اخر واحده. دول بقى ايام ما كنت بلعب كوره، اول ما اللي هو في اخر ابتدائي كده، كنت انا الطفل اللي بحب البس الطقم كامل وبتاع، بقى شنكار بقى وحركات. ودي بقى كان عندي مشكله في ركبتي فكنت بلبسها وانا بتمرن. كنت متوقع الاقي ريحتها نفس ريحه المرهم اللي كنت بحطه، لان ما كنتش بقدر امشي وقتها كويس، بس كنت عايز ابقى لعيب كوره بقى وبتاع. وطبعا يعني كلنا عرفنا اللي فيها. الووكي توكي الجميل ده لسه فيه الحجارات، حاسس الحجارات دي بقى لها سنين جوه، انا مش عارف انا لمستها دلوقتي فتقريبا ده غلط وانا اروح اغسل ايدي حالا. جدتي كانت جايبه لي في عيد ميلادي وانا لسه فاكره، وفاكر المحل اللي اتجاب منه. ودول فيهم حكايات انا مألفها وانا صغير، والحكايات هي من ارض الواقع. يعني انا حصل لي موقف فبدل ما اتكلم عليه اقوم مألف واحد اسمه عمر، وعمر بقى حصل له 2 3 4، بس ايه كنت اقعد اعدل فيهم وبتاع بحيث ان انا اوصل للي انا عايزه بعمر في الاخر، او اتعلم الدرس بعمر. انا نور عمري 10 سنوات كنت في مدرسة كذا، يعني حاجات شخصية يا جماعة. كان عندي افكار فيديوهات وانا طفل، انا مش لما كبرت كنت بعمل فيديوهات يا جماعه. لما اختك تتخانق معاك، طبعا انتوا عارفين يعني الكتابه بتاعتها رايحه على فين. كاتب قلاشات هنا عشان اقلش بيها على الناس لما يقولوا كلام. موجود هنا اول فيديو عملته في حياتي، والفيديو ده انا كنت سارقه. واحد كان عامل فيديو خدته زي ما هو نفس السكريبت، كتبت السكريبت اللي اتقال في الفيديو وقمت قاعد مصور. بسم الله. البنت الوحيده اللي اوكي لحد هنا نوقف، اعتقد كفايه في مصايب هنا. ولكن بما ان الفيديو ده لاولادي يعني وكده، فلو مراتي المستقبليه لو بتتفرجي على الفيديو ده بعد ما اتجوزنا، لسه ما قابلتكيش بس انت اكيد هتشوفي الكلام ده، فكريني اوريكي اللي هنا عشان ما اوريهوش للناس، فكريني اوريهولك. تمام. الكيس ده بمناسبة الحبايب ومراتي وبتاع، ده كان أول هدية أجيبها لبنت كنت في ابتدائي وما اديتها لهاش. الحمد لله إن أنا ما اديتها لهاش. ثانية واحدة، هو النهاردة إيه؟ الجمعة، وعارفين ده معناه إيه؟ اليوم الوحيد اللي ممكن نخرج فيه خروجه مع أهلنا. وأعتقد يعني كلنا عارفين مكان وجبة الطفولة، عارفين ريحتها، عارفين طعمها. واعتقد كلنا برضو كان عندنا المطعم المميز بالنسبه لنا، واللي كان بيبقى يوم مميز جدا جدا لما نروح. وبالنسبه لي المطعم ده يمكن كان ماكدونالدز، لانه ما كانش موجود في المكان اللي انا كنت فيه، وبالتالي ما كانش بيتاح لي ان اروحه في كتير من الاوقات. فالمرات اللي كنت بروح فيها كانت بتبقى مميزه جدا. واكتر حاجه يمكن اتعلقت بيها هناك وحبيتها كانت الهابي ميل، وخصوصا الالعاب اللي كانت بتيجي معاها واللي عمري ما اخترتها. فكريني اني هارده كلامي كله بيتش في العارضه، مش فاهم الهيتس بتصارمه. جلوبال كاره كوره مرمى افريكا سمره نتيجه عظمه. هو البيت حاجه يعني دلوقتي براند زي ماكدونالدز ليه يكون ممنوع التصوير؟ انا مش فاهم. يعني انا اعتقد هو الموضوع في مصر بس، يعني الموضوع حسيت الكاميرا ده في مصر بس. مش تدخل فرع ماكدونالدز اللي في امريكا او حاجه يقول لك فرع سياسات ممنوع التصوير. انا دافع فلوس عشان اعمل لهم ماركتنج. المشاعر اللي طلعتها ناحيه الهابي ميل دي مثلا ممكن تبيع لناس تانيين حتى لو واحد. 40 جنيه هابي ميل عشان يصور الفيديو. والنهارده الدنيا بتمطر وفي كسوف وبتاع، وانا نازل عشان اخد الشوت، فاعمل لايك على الفيديو. شكرا. قدامي هذا الشيء، يمكن لو حد بيتفرج عليا يشوف الموضوع تافه شويتين، بس ده كان فيه ذكريات كتير قوي. يعني حتى لما جت قالت لنا بتسال على طفل قاعد في المكان مش لاقيه، وبعدين جابت لي البتاع ده وقعدت تتكلم معايا. اللعبه برضو ما اخترتهاش ودي اللي جبتها، يعني قريبه شويه من سابق ولاحق، صح؟ ده حقيقي. انت لو شفتني وانا جايب الكلام ده هتقول ايه عليا من بعيد؟ لا بصراحه يعني هحسك تافه قوي. مش هفهمك. هو انا يعني هو تخيل ان في طفل في الحمام وجاي، فاهمني؟ ادوني شهر على سبيس تون جو ببلاش، لازم اجيب كل بطل. طب دي اخدها معايا ولا اعمل بيها ايه؟ نوستالجيا، ذيس از نوستالجيا. انا دلوقتي فاكر وانا قاعد مع بابا في شرم الشيخ لما جينا المطعم وانا صغير وجبته. الطعم ده مميز جدا. الجو ده بحس ان انا دلوقتي عيل صغير قاعد كده، فاهم؟ استكمالا
ذكريات يعني، فخد صورة وانا اعمل كده. خلاص خلصنا معاك وجبنا اللعبة، بس انا حاسس ان في حاجة لسه ناقصة. عارفين اللي ناقص؟ استنوني هنا. دي اللي هي معاها ذكريات كتيرة جدا، كانت بتبقى غالية، والمقصود بغالية ده 8 جنيه تقريبا او حاجة زي كده، لان الحاجات التانية كانت ارخص. وقتها كانت الشوكولاتات اللي هي البراندات المشهورة دلوقتي كانت تقريبا بحاجة زي 2 جنيه او حاجة زي كده، فبرضه ما كنتش باكلها كتير. واللي كنت بشوفه شائع وقتها ان الشوكولاتة اللي جوه اللي هي دي ما كانش حد بيحب ياكلها، كان كله بيجيبها عشان اللعبة. وانا سايبها للاخر دلوقتي، غالبا الشخص الكبير هو اللي بياكل دي. انا بالنسبة لي كان طعمها مميز، واحلى حاجة كل حاجه متاحه، انت مش محتاج معلقه، انت مش محتاج اي حاجه، انت بس بتجيبها كده اهو و لسه محتفظه بنفس الطعم. انا ما اكلتهاش من سنين. ودلوقتي خلينا نخش على الشيء المهم وهو اللعبه. ويا ترى ايه اللي هيبقى موجود جوه؟ في الاغلب كانت بتبقى حاجه مفكوكه وانت بتركبها، وعشان كده كنت بتتعلق بيها. عندنا فراخ RGB عرفوا ان انا جيمر، وانا لو اضاءتنا فصلت بس مش مشكله. هذا هو الشيء. المفروض ان هم لما بيلفوا على الارض او حاجه زي كده، تداخل الالوان ده لو بيلفوا بسرعه بيعمل لون مختلف، اصفر واحمر يدينا برتقاني، احمر وازرق يدينا بنفسجي، اصفر وازرق يدينا اخضر. تيجي نجربها؟ اوكي، صراحة اللعبة مخيبة للامال، اما انا اللي مش فاهم وجبرت على الكلام ده. ده ما بيركبش كويس، كل شوية تفك، ومش هينفع تلف لان لازم يبقى فيه توازن، ما نفك برضه. اللعبة دي لو كانت طلعت لي وانا صغير كان زماني دلوقتي بعيط، عشان ما كنتش بجيبها كل يوم. تمام، نهتم بالحاجة دي شوية كندل، لكن المهم هو اننا نحتفظ بيها برضه في صندوق ذكريات الفيديوهات. مهما كان الموضوع اهبل وانا شكلي عبيط قوي دلوقتي، ولكن صدقوني مفيش احساس اجمل من انك تسمح بروح الطفل اللي جواك دي انها ترجع تاني. واسهل طريقه عشان ترجع بيها هناك هي المزيكا. استاذه رشا رزق، شكرا على هذا الكنز اللي عايش جوانا. المزيكا حتى ما كانتش حاجه خفيفه، وما كانتش حاجه بتعدي كده وخلاص، لا، فيها معاني وفيها لغه. حلمي تحطم واختفى، والعزم في قلبي غفى، والدمع من عيني يسقط مرهفه. الاغنيه دي ممكن اسمعها دلوقتي اصلا لو حسيت بالاحساس ده، مش كلمات اطفال خالص، ورغم كده احنا فهمناها. مو بس الكلمات كانت كثيرة، حتى الموسيقى ما كان موسيقى اطفال بمعنى صح، مو حق اطفال. هنا مثلا برضو في انا واخي معنى رهيب ومشاعر رهيبه. بيقول لك لو سرقت منا الايام قلبا معطاء بسام لن نستسلم للالام. كل ده بيعلمك، كل ده بيربيك وانت مش واخد بالك، عشان في اليوم اللي هيجي فيه وتفقد حد عزيز عليك تفتكر انك ما تستسلمش للالام دي. فالشدة تصنع الابطال. وهنا برضو في عهد الاصدقاء نفس الفكره، اللي هو ما تستسلمش للالم وخلي دايما عندك امل. رساله كانت موجوده في كتير من الاغاني دي، واعتقد ان حاجات زي دي هي فعلا اللي بتحسسني ان لسه في امل في الحياه. يمكن المعاني دي اللي خلتني اعمل فيديو زي فيديو التوهان، اللي خلتني اقول ان انا لسه عندي امل. وعشان كده الحاجات دي كبيره جدا. الحاجات دي ما كانتش مجرد حاجات بنتفرج عليها واحنا بس اطفال، الحاجات دي فعلا اثرت فينا، عملتنا. حياتنا كانت بسيطة جدا. ايه اللي بيبسطنا؟ خروجه كل فين وفين في مطعم ما، كرتون معين هنرجع نشوفه لما نيجي من المدرسة، طبق بطاطس هيتعمل بالليل. حاجات في منتهى البساطة كانت هي حياتنا، ومش عايزين حاجة اكبر من كده. ده انا، هذا الطفل. مش عارف بصراحة كان عندي كام سنة، بس بجد إحساس غريب، بس إحساس حلو. انتوا شايفين على وشي، انتوا شايفين على وشي. فيا ترى بقى البساطة دي لسه موجودة عند الأطفال اليومين دول ولا ايه اللي اتغير؟ اللي هو الاطفال مثلا على اليوتيوب اللي زيهم، اللي هم بيجيبوا ملايين المشاهدات، ده بيجعل عندهم رغبه في الحصول على اشياء مستواهم مثلا الاجتماعي لا يسمح لهم ان هم يحصلوا على الاشياء ديت. يعني مثلا يشوفوا طفل على اليوتيوب بيعمل انبوكسنج لعروسه باربي مثلا، اهل الطفل دوت مش قادرين ان هم يوفروا له عروسه باربي مثلا بشيء وشويات، فيبقى عنده احساس كده بالقله، فاهم؟ بيجعل عنده تسوق للعالم هو مش قادر يمتلكه. بتجدي البساطة في الحاجات اللي انت عايزاها دي عند اختك مثلا؟ لا خالص.
عايزه تروح امريكا عايزه هي عايزه حاجات انا مش عايزاها اصلا، يعني هي دايما عايزه حاجات complicated قوي عشان تتبسط، انما الحاجات البسيطه دي مش لا عادي. طب عارفين ايه بسيط تاني واللي كان ممكن برضو نعمله يوم الجمعه؟ اننا ننزل نلعب كوره في الشارع، او نلعب استغماية، او نروح السايبر نلعب الحرب العالميه اللي هي ميدل اوف اونر. ايوه احنا كنا بنسميها كده، وطبعا ممنوع اي حد يبص على جهاز التاني، وده ما كانش بيحصل. او ممكن نقعد في البيت ونلعب على الكمبيوتر حاجات زي لعبه الدبابات دي اللي هي باكيت تانكس، زوما، كلاو، والواد اللي بيتنطط، كريزي تاكسي، او جي تي اي 11 و12 و17 و19 وايجيبت ولندن وباريس وفنزويلا. انا كنت بعشق جاتا، انا لازلت عايز احملها دلوقتي على البي سي بتاعي واقعد العب ادوس في الناس كده، مش اي حاجه تاني. كنت بكرهها قوي، جي تي اي دي كانت بالنسبه لي مستفزه، هي لعبه ولاد كده ما اعرفش، ما بحبهاش. انت بتلعبي العاب تلبيس بنات والكلام ده؟ طبعا. والالعاب بتاعه تحضير الحاجات في المطبخ، تعملي كيكه والراجل يبقى غلطان. ايوه، بنعمل الاكل وبيجي الكلاينت ونديله الاكل وهو واقف، دي كنت بحبها قوي، كنت بتوتر جدا والادرينالين بيعلى عشان خاطر ما سلمتش الاوردر في ميعاد. انا بس حبيت اوضح لكم الفرق بين طفوله الاولاد والبنات. انا اسف بس طفوله البنات كانت ممله قوي. كان في لعبه برضو في الفضاء كده بتاعت الفراخ. ايوه بتاعت الفراخ دي. كان في برضو ضفدعه زوما. ايوه هي دي. انا ما بفتكرش اسماء بس بفتكر الحاجات، يعني انا مبسوط ان انا بفتكر الحاجات دي، ما كنتش متوقع بجد، كنت فاكر ان انا ده مش موجود خالص. بس لما رجعت تتكلم في شيء ده اللي بيميز اصلا طفولتنا. انا اعتقد ان دلوقتي الجيل اللي هو حال اللي هم اطفال دلوقتي كمان 10 سنين لما يجوا يفتكروا ايه الحاجات اللي بتميز طفولتهم، للاسف مش هيحسوا بالشيء اللي احنا حاسينه دلوقتي. انا دلوقتي فاكر الاوضه بالظبط بالترابيزه اللي كان عليها الكمبيوتر بالماوس، يعني فاهم بشكل كل حاجه موجوده. بمناسبة الألعاب وكده ما ينفعش نجيب سيرة الألعاب غير لما نتكلم عن ده. في الحقيقة مش ده بس، ده اللي كان موجود. أنا كنت عايز أتكلم عن البلاي ستيشن 2 ولكن مش مهم هو فين دلوقتي. وطبعا اسطوانات البلاي ستيشن، صدقوني ده جزء صغير جدا اللي كانوا موجودين عندي. انا كان عندي حرفيا ما يكفي لملء مكتبه. كنا كل شهر تقريبا او جمعه كده نروح المحل الاندر جراوند جدا ده ونجيب من عنده احسن اسطوانه بلاي ستيشن ب 15 جنيه اصليه. طبعا عندنا جاستس ليج والاسطوانات لسه موجوده، فتقريبا ممكن تشتغل. الاسطوانات موجوده زي ما هي. دي كانت اول لعبه العبها، باور رينجرز، وبرضه لسه موجوده، ومادغشقر، وكل الحاجات دي انا محتفظ بيها. وكل واحده من دول انا ليا معاها ذكرى. كتير من اللي بيتفرج دلوقتي غالبا ليهم ذكريات مع الحاجات اللي موجوده هنا. شايفين دراع البلاي ستيشن ده ولا انا مش عارف ده حصل له ايه عشان يوصل للشكل ده. شايفين بس موضوع البلاي ستيشن ده عايز له قعده كويس وعايز ياخد حقه. ففي الفيديو اللي جاي احنا هنلعب كل العاب البلاي ستيشن القديمه اللي كنا متعلقين بيها واحنا صغيرين. هنعيش ايامه تاني، والالعاب اساسا هتكون من اختيار. كنت سالت الناس على الانستجرام على الالعاب اللي كانوا بيلعبوها عليه وقالوا لي بعض الالعاب حملتها وهنلعبها الفيديو الجاي. نفتكر بقى مع بعض ونعيش الذكريات، واعتقد ان انا عندي كتير من الذكريات مع الالعاب دي. وبالمناسبه لو حابب تكون جزء من الفيديوهات اللي بتعمل فاعمل لي فولو على الانستجرام. بعمل الحركه دي كتير، بسال الناس وببني عليه فيديو، فلو عايز تكون جزء من هذا المحتوى اعمل لي فولو على الانستجرام. وبس كده يا سيدي، ده العالم بتاعي. سيبني هنا مريح شويه. انا بشوف ان احنا كعرب مميزين جدا ان احنا قدرنا اننا نعيش الطفوله دي. والشيء الغريب اللي بجده في جيلنا، وبصراحه مبقاش عارف انا بتكلم على انهي جيل وانا بقول جيلنا، ايا كانت بلدك، لو انت عربي فانت تقريبا عشت نفس الطفوله. عندنا على سبيل المثال المؤمن، هذا الرجل الجميل اللي عمل معنا الانترفيو، عاش طفولته كامله في السعوديه، 12 سنه كامله هناك، واصلا ما كانش بيتكلم مصري. ورغم كده وانا بتكلم معاه وبساله بنتكلم عن طفولتنا، احنا تقريبا عشناها هي نفس الذكريات، نفس الاحساس، رغم ان هو ما عاش هنا اصلا. وسواء كنت عشت في السعوديه، سواء عشت في مصر، سواء عشت في اي حته، انت عندك الشيء ده. انت عشت هناك طفولتك، فخلاص انت طفل سعودي. مع ذلك انت معايا. طفولتي كانت بسيطه، فانا كنت بحب ده وما كنتش بفكر في حاجات كتير وقتها، وما كنتش برضه الريسبونسبيلتي بتاعت ان انت حد كبير وعندك حاجات لازم تخلص بشكل معين بوظت بساطه الحياه. يعني زمان كانت الدنيا ابسط من كده بكتير، ما عنديش حاجه معينه ورايا او كده، فكنت بتبسط اكتر من الوقت. هو الفتره كلها على بعض مهمه بالنسبه لي. يعني انا دلوقتي بحس ان بجد دي كانت احلى فتره انا عديت بيها. مش عارف، انا حاسس دلوقتي ان انا مبسوط ان انا كان عندي الطفوله دي. ممكن دي القيمه اللي موجوده فيها، ان احنا حاسين بيها.
قادرين نفتكرها، قادرين نتكلم عنها. او افتقد اكتر ان اللي حواليا يبقوا بيشاركوني اللحظه. يعني هم دايما دلوقتي بقى كل حاجه سريعه، كله عاوز كل حاجه بسرعه، ما عادش فيه مشاركه زي الاول. بجد ما كنتش متوقع نهائيا ان انا يبقى عندي ذكريات من الفتره دي، او ان انا يبقى عندي مشاعر. فانا دلوقتي فاكر حاجات كتير قوي، افتكرت اصحابي، افتكرت الالعاب، افتكرت الحاجات، افتكرت نفسي، فاهم؟ فشكرا والله. يعني انا بجد كنت متردد لدرجه ان انا ما كنتش عارف اقول لك طب اشارك ولا لا. كنت خايف ان انا ما يبقاش عندي حاجه اصلا، فاهم؟ بس طلع في حاجه جوه هنا كده وحاجه جوه هنا كده. انت اخد من الموضوع ده ان انا دلوقتي مذيع شاطر. طفولتي بالنسبه لي هي الاحساس بالامان، عدم الخوف من المستقبل، اني بس عايز اعيش اللحظه زي ما هي من غير اي خوف. ونفسي اكون شجاع دلوقتي زي ما كنت وانا طفل، واعيش كل لحظه في حياتي لنفسي بالشكل ده. عارف، مهما كانت بلدك، مهما كنت انت في ايه دلوقتي، في يوم كلنا كانت حياتنا بسيطه. فسواء كنت جزائري، سعودي، والله حاسس باحساس كده ذكريات مغربي، وأنا جالس أشاهد مسلسل أنا وأخي، كم من مرة غلبتني الدموع وبكيت. ولكن أو حتى مصري، مع كل المشاكل اللي الواحد بيمر بيها طول ما هو بيكبر مهما كان، أنا ما أقدرش أنكر إن أنا بكون فرحان لما أفتكر الأيام، لأن دي كانت أجمل أيام حياتي. فكلنا متفقين على حاجة واحدة، وهو إن سبيس تون تجمعنا. كان معاكم والمرة أخيرة يمكن نور بروحه البريء، نور الحقيقي اللي عايش اللحظة ومش همه أي حاجة تانية، نور الطفل البريء. واللي انتوا شايفين ده في عينه دلوقتي عشان أنا حاسسها. وأي حد اتربى على سبيس تون جواه براءة الطفولة، جواه حب الأخلاق، جواه روح المنافسة، جواه حب الأصدقاء، والأهم جواه روح الأيام عمرها ما هتطفيها. الروح اللي قررت تجيلي في زيارة، وفي يوم من أيام التوهان اللي ما بينتهيش قررت تعمل زيارة وترجع تعيشني يوم من أجمل الأيام اللي عشتها، واللي لازم أولادي في المستقبل يعرفوا عنها ويعيشوا طفولتهم مش زي ما أنا عشتها، ولكن على الأقل الطفولة اللي تخلي جواهم روح البراءة اللي جوانا. لأن وقت ما بنيجي نتكلم عن الأيام دي احنا منبقاش هنا. انا ما بقاش في تانية جامعة، انا ما بقاش في دماغي ان انا عندي 20 سنة. كل في دماغي نور الطفل وهو قاعد يتفرج على البطل وهو بينتصر، الخالي من كل شهوات الدنيا، وهمه الاول والاخير ان الخير ينتصر، ليكبر ويلاقي نفسه في عالم الخير فيه قرب ما يبقاش موجود، بس هو هيفضل موجود جواه وعمره ما هيروح. كان معاكم مش نور، كان معاكم روح نور، واللي ما اعرفش امتى ممكن تجيلي تاني. لان في الفيديو ده والأول مرة من زمان قوي احس روحي رجعت لي، وهي قاعدة دلوقتي بتطوف حواليا، وحاسة انها في الجنة، حاسة انها مستريحة، حاسة انها سعيدة، حاسة انها طيبة. وشكرا. هذه ذكريات بطل عرب الخيال من أجله، وزرعت بداخله قيم العدل والحق، وعلم أن شباب المستقبل هم أبناء اليوم.